أهلا بكم. مثل ما تعودنا عم نساير نظرية التطور، والمسايرة عنا مو معناتها إنه قبلانين إنها جزئيا صحيحة، لأن نظرية التطور مثل ما حكينا خاطئة جملة وتفصيلا، ما فيها ولا كلمة صح. المسايرة بأسلوبنا إنه ناخذها على قد عقلها، يعني نسير معها ونشوف العقبات اللي بتواجه منطق التطور بكل حالة، واللي عم نكتشف كل مرة إنه في استحالة تكون صحيحة. اليوم بدنا نكمل لكن بطريقة وموضوع أعمق شوي، بده شوية تركيز. جاهزين؟ تفضل. ما راح أسأل، مع أنه سؤال مشروع، أنه ليش هلأ هالظروف يلي خلت الخلية الحية تنشأ وتتكاثر ما عادت موجودة؟ يعني إذا صارت مرة المفروض تصير باستمرار، يعني تنشأ خلايا حية غير مستمدة من حياة سابقة وتتكاثر وتستمر. وبالتالي يفترض إذا ظروف بيئية ومناخية وكيميائية وتطورية وشو بدكن شكلت حياة، وهالحياة ما اندثرت بعد تشكلها ب5 دقائق، لأن لسه ما تطورت شروط بقائها على قيد الحياة اللي هي بالتأكيد غير شروط نشوئها. فإذا فعلا هالشي صحيح فيفترض أنه يحصل باستمرار، ما يحصل لمرة واحدة وخلاص. بس ما رح أسأل هالسؤال، رح انتقل مثل العادة لشيء أهم وأعم. شو صبحي؟ معك حق، عم يقول أنت سألته ومش الحال. طيب أمرنا لله، خلص طالما سألناه خلينا نكمل الفكرة. لنكمل الفكرة راح أحكي لكم حكاية ما لها علاقة بالموضوع، بس بتوضح قصدي بظن. مرة عالم تطوري، طبعا الحكاية رمزية، مرة عالم تطوري جاب نملة وقال بده يعلمها الكلام. المهم حبس حاله هو وهالنملة 20 سنة وما عنده شغلة إلا ياخذ ويعطي معها، هيك لتعلمت وصارت تحكي. ومو بس تحكي، تعلمت كمان لغات إنجليزي وفرنسي وإسباني وتغني وكذا، تمام صارت. هذا العالم عمل مؤتمر صحفي، واجت الإذاعة والتلفزيون والصحف، واجا المحافظ ومدير الأمن والعالم، اجوا كلياتهم ليكشف لهم عن مشروعه العظيم هذا. تعالوا شوفوا هالمعجزة. رفع الغطاء عنها، ففي صحفي قريب عليه وكان كتار غلبة شاف نملة على الطاولة، قال لحظة استنى، على الطاولة في نملة. شلون ما لها علاقة بالموضوع؟ الصبر، كم مرة قلت لكم تعلموا الصبر، لها علاقة بالموضوع. بما انه نملة وحدة اللي صارت تحكي لغات، فأي حادث طارئ راح يخلص عليها وينتهي هالمشروع العظيم. وهذا هو توضيح لفكرتي، انه لو نشأت خلية وحدة فراح تموت بعد 4 ساعة بأي حادث طارئ، خاصة انه لسه ما تطورت الظروف الموضوعية للحياة كالتمثيل الغذائي والضوئي والتوازن الحراري وخاصية التكاثر إلى آخره. يعني تطلع عليها الشمس بتنشف وبتموت وبتنقرض هالحياة الجميلة اللي كانت لسه راح تبدأ، وبينقرض هالنسل السعيد. إذن الحل الوحيد لتنشأ وتعيش وتتطور ويكمل تطورها إنه مو خلية واحدة تنشأ، إنه ينشأ خلايا كتير وباستمرار، يظل ينشأ خلايا لملايين السنين، حتى شيء منها يقدر يتكاثر ويتطور ويتكيف مع الظروف البيئية والمناخية، وبعدين تصير له أجهزة حيوية ويصير كائن حي. مو هيك؟ مو هذا هو منطق التطور؟ طيب هذا المنطق بيقودنا لنتيجتين مهمتين. النتيجة الأولى بتقول لازم تضل تنشأ الحياة بهالطريقة، يعني تضل تنشأ خلايا حية من دون أصل حياة سابق. وهالشيء أبدا ما صار أو ما عم نشوفه. يعني هلأ ما في ولا إثبات أنه ما يزال هناك خلايا حية عم تنشأ لحالها مو من أصل حي. مو بس هيك، كمان علماء كتير حاولوا يحققوا الشروط يلي بيعتقدوا انها شكلت الخلايا الحية، يعني حاولوا ينتجوا خلية حية وبرضه ما نجحوا بإنتاجها، رغم انه مخبريا فيك توفر الظروف الموضوعية يلي زعمت انها سبب نشوء الحياة. انها سبب نشوء الحياة. طيب قبل ما أكمل رح جاوب قبل ما أكمل رح جاوب بشكل سريع عن سؤال افتراضي، إنه البعض يعني رح يسألني إياه هلا. البعض رح يقول إنه العلماء تمكنوا من إنشاء خلايا، فرح أوضح شوي الفكرة. الخلية الحية أساساً هي سائل هلامي فيه الكثير من مركبات السكريات والدهون والبروتينات، مع نواة
بتغلف المادة الوراثية اللي هي مجموعة من الكروموزومات اللي بتحمل التاريخ الكامل لهالخلية. وفي كائنات حية وحيدة خلية مثل البراميسيوم والبكتيريا. العلماء لم يتمكنوا من إنتاج خلية جديدة باستخدام مواد تكوينها فقط. كل محاولاتهم كانت عم تنصب على إعادة تجميع خلية من مكوناتها المفككة نفسها. وإنتاجهم بما يسمى الاستنساخ هو باختصار نقل نواة خلية بالغة ووضع مكان خلية بويضة، أو توليد خلايا بالغة من خلايا جذعية لاستخدامها بعلاج بعض الأمراض المعقدة، أو الحقن الجينومي يلي فيه بيتم زراعة جينوم مع خلية بكتيرية مفرغة لترجع خلية نشطة. يعني لجيب لكم مثال، إنه إذا زرعنا كلية من إنسان لإنسان ما بنكون خلقنا إنسان، وحتى لو كانت هالكلية صناعية بالكامل فهي رح تقوم بعمل الكلية الحقيقية فقط، وحتنقي الدم وتنوجد ضمن كائن حي، لكنها ليست كائن حي بحد ذاتها، وهو ليس كائن حي جديد ولو ساهمت هالكلية بالحياة. بس حبيت أذكر هالأمثلة بشكل استباقي لأن التطورين بيعتبروهن إنتاج لخلايا حية. هي كانت، إذا لسه متذكرين، النتيجة الأولى، إنه لازم تضل تنشأ الحياة بهالطريقة، يعني تضل تنشأ خلايا حية من دون أصل سابق. النتيجة الثانية والتالية لهالنتيجة الأولى، إنه كل تطور من أطوار التطور لازم يضل موجود بالحياة طالما إنه الخلايا الحية عم تستمر بالنشوء. وطبعا رح تتطور، مشان هيك لازم نشوف أثر تطوري للخلايا اللي نشأت من 1000 سنة ومن 10,000 سنة ومن مليون سنة ومن 10 ملايين سنة وهكذا. لازم يكونوا كلهم موجودين أمامنا الآن، لأن مثل ما نشأت خلية من مليار سنة، نشأت خلية على رأيكم، على رأي التطورين يعني، نشأت خلية من مليون سنة، ونشأت خلية من 100,000 سنة، ونشأت خلية من 1000 سنة، ونشأت خلية من سنة، ونشأت خلية مبارك، ونشأت خلية اليوم قبل الظهر، ونشأت خلية بين العصر والمغرب، ونشأت خلية من 5 دقائق وهكذا. يعني مسيرة التطور لابد تكون ماثلة أمامنا حتى هاللحظة بشكل كامل. فوينها؟ ما عم نشوف إلا كائنات متطورة وخالصة تطور يعني بشكل النهائي. وين المراحل التطورية؟ يفترض تكون موجودة لو كانت هالنظرية صحيحة. إذن نظرية التطور ما فيها ولا كلمة صح. مع ذلك رح كون مساير أكثر، ورح أفترض إنه نشأت الحياة وتطورت وما عاد نشأت حيوات جديدة، خلاص اكتفينا بهي. طيب إذا اكتفينا بهي وبتطورها يعني، برضو رح يواجهنا سؤالين صعبين جدا بل ومستحيلين. ومثل ما قلت لكم هلأ فتنا بالغميق، فاستعدوا لسؤالين اللي رح يجوا معنا بالحلقة القادمة، فانتظرونا وتابعونا. نعم.